أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهذا لسان عربي مبين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أحب العرب لثلاث لأني عربي والقرآن عربي وكلام أهل الجنة عربي. أولا نشكر الله تعالى الذي توفقني في رحاب جامعتنا الضيوف المبجلين والحكم المحترم، وبعد ذلك ثانيا نشكر سائر الأساتذة والعلماء الأفاضل والضيوف المبجلين الموقرين الذين جاءوا من بعد البلدان والقرى المجاورة بأمثال شخصيتكم العظيمة وعلى طليعتهم الحكم المحترم فضيلة الشيخ مولانا المفتي محمد أرشد الندبي حفظه الله ورعاه، وفضيلة الشيخ مولانا المفتي نسيم أحمد القاسمي حفظه الله ورعاه، وضيف الشرف مولانا فضيلة الشيخ محمد أكرم المظاهري حفظه الله ورعاه، ومولانا ومفتي أمجد حسين حفظه الله ورعاه، ومولانا فضيلة الشيخ محمد نعمان الرحماني حفظه الله ورعاه، ورئيس الجامعة سماحة الشيخ المقري محمد فاروق الجامعي حفظه الله ورعاه، ومدير شؤون التعليم فخامة الشيخ محمد شميم عادل القاسمي حفظه الله ورعاه. إخواني في الله، إن الجامعة العربية سراج العلوم بولاية دهلي من المدارس العربية في شبه القارة الهندية التي أسسها فضيلة الشيخ المقري محمد فاروق حفظه الله ورعاه، والشيخ الحاج محمد واعظ حفظه الله ورعاه، وفضيلة الشيخ مولانا محمد عظيم الدين واعظ رحمه الله سقى الله وسراه وجعل الجنة مثواه. في إنشائها نخبة من علماء الهند، وقد أسست هذه الجامعة في شهر ربيع الأول سنة 24 و400 ألف سنة من الهجرة. المصادق 19 من شهر مايو سنة 23 من الميلاد. أيها السادة الأفاضل، هذه الجامعة تنمو وتعلو
من أول قيامها بسبب تعليم حفظ القرآن، ولكن أن اللغة العربية تحتل مكانة عالية فائقة على كل اللغات الأخرى في العالم، وهي أقدم من اللغات الهامة التي تنطق في البلدان العالمية، ولها أهمية كثيرة وفضائل ذمة للإسلام، لأنها متضمنة على القرآن الكريم والحديث النبوي الشريف والفنون الإسلامية الأخرى. نظرا إلى هذه الأهمية البالغة، وافتتح رئيس الجامعة ومدير الجامعة الشيخ محمد فاروق الجامعي درسا نظاميا باللغة العربية، ومدير شؤون التعليم وافتتح لجمعية النادي الأدبي في هذه الجامعة. أيها الحضور العظام، وبعد ذلك الآن حان الوقت لأن ندعو لطلاب العزة من المساهمين من هو الذي فاز في هذه المسابقة باللغة العربية. وبعد ذلك ينتهى هذه الحفلة بالدعاء المستجاب فضيلة الشيخ محمد شميم عادل القاسمي حفظه الله ورعاه. أكتفي بهذه الكلمات.